هلي. هلي. كل عراقي شريف. اي والله. نعم نعم. هلي سين وباء بل وعين هدب للجاي تفرش له. الله. هل سين وباء بل وعين هدب للجاي تفرش له وعين. هل بيرق بيارق بل وعين النجوم اللامعة بعال السماء. الله الله. وهلي هل الايدين مدوها بالانفاق ولا جابوا رواياهم. بالانفاق. بالانفاق هل الدكة وكر داعش. نعم. بالانفاق وعجيد القوم بافعاله عليه. كفو كفو والله. وسامحيني يا دمعتي ما مسحتك من نزلتي، هذه اول غيمة شفتي وبعد عندك تمطرين. يا الله. سامحيني يا دمعتي ما مسحتك من نزلتي، هذه اول غيمة شفتي وبعد عندك تمطرين. هذا حال النازحين. بالله يا طير الحمام وصل الربع سلام. الله. الوطن صار الخيام واحنا بيها مشردين. يا حي. هذا حال النازحين. يا وطننا يا كبير بيك نمنع الحصير. بلى والله. شلون يرضاها الضمير وشرع رب العالمين؟ ما يقبلها بس بيد الظلام. هذا حال النازحين. ومن وعيت عقالي تاج. نعم. عالصدر خلولي باج. اي والله. حد ما اعبر سياج، شلون يما ما تجين؟ شوف تحكي وياها من ورا السياج. هذا حال النازحين. يا الله. شو وقت تخلص هالعقوبه؟ ولعب بينا الوقت طوبة. المرشحين قاموا يوزعون صوبات هسه ابو معمر. نعم. صوبات من الصيف قاموا يوزعون صوبه بلا نفط، شو نسوي بيها احنا؟ اي نفط. شو نسوي احنا بالصوب؟ احنا هو نفط ماكو. اي شو نسوي؟ نفط يعبرونا لاسيادهم. شو وقت تخلص هالعقوبه؟ نعم. ولعب بينا الوقت طوبة، ما اظن محتاج صوبه، نريد نرجع سالمين. اي والله هذا اللي نريده. نريد نرجع امنين. نعم. هذا حال النازحين. الوضع اصبح لا يطاق وزاد عندنا الاشتياق. انا بن هذا العراق معززين مكرمين. الله اكبر. هذا حال النازحين. يا حيف. بالخيم صارت مآسي وحيل بيها البرد غاسي. حيا ما عنده السياسي. اي والله حيا ما احنا صرنا المستحيل. حيا ما عنده. حيا ما عنده السياسي، احنا صرنا المستحيل. وسكنت بخيمة ما تاوي ترشح. الله اكبر. وغليل الغيرة اللي بجودك ترشح. ترشح اذا ناوي على جروحي. الترشح. ترشح ابشرك ما احط حبرك بدي. لا والله ابشرك ما احط حبرك بدي. والله ان شاء الله ما يتهنى. والله وتعيش. صح الله لسانك. تعيش تعيش والله والنعم. هذا قراركم وهذا موقف العراقيين. والله ما شرفاء يا اخي، وهذا حالهم النازحين. والله يعين. صح الله لسانك. الله كريم. وبانت بقصتي حيايه. استحيت وبانت بقصتي حيايه وطلبت الموت ما طالب حياة. شفت بعض الربع صاروا حيايه وبعض ابطال شالتهم حمية. اي والله. سياسيين نايمين وقامت تجي ناس فقراء يقدمون الشيء اللي عندهم. اي والله. فتحياتي لك والى جميع المشاهدين. تسلم تسلم. صح الله لسانك.